الو، السلام عليكم. شكون انت؟ عيطت لك على l'annonce تاع انترنت. اما فيهم. تاع وش بيها؟ يعني راني intéressé يعني. عجباتك، روح شوفها. على كل حال صح، بصح في التصاور يعني ما تبانش مليح يعني ها؟ ايه يا خويا، حبيت عجباتك ولا روح تشوفها قدامك وساومها. الله يبارك، الله يبارك. هيا قول لي à peu près، قول لي à peu près شحال تحسبها لي باش يعني نديرو حساب. شوف خويا، من الاخر نعطيك، نقول لك 140. 130 ما تخليها ليش يعني؟ خويا، انا ماشي موافق نتعامل مع الفقراء. شوف فقير كيما انت يبيع لك. الو. شكون معايا؟ عيطت لك على l'annonce. وش من l'annonce اختي؟ تاع نعم. Voilà، شحال تحسبها لي خويا؟ 140 اختي. بابا قال لك 140. اختي. اسمح لي parce que هضرت مع بابا. ما ساعدتك سومه. بزاف 140، parce que بابا قال لي في la maison دير déjà 140 وانت تعاود لها في البيع. ولا غير هذيك هي سومتها اختي. وقال لك بابا الصبيغه فيها. L'avant فيه ضربه، نصالحك اختي. OK صح، بصح عندك une belle voix. ميرسي اختي، ميرسي. قالوها لك déjà ولا jamais؟ وين تسكن؟ صالون بي. او عندي la famille تماك، الله يبارك. وانت وين تسكني؟ انا نسكن في وادغو. وشنو؟ وادغو، وادغو. وين جاية هذه؟ واد الرمان. الله يبارك. يبارك فيك. هيا شحال تخليها لي خويا، الله يبارك بهاد la voix et tout؟ خليها لك 130 اختي. زعما صح؟ ولا خليها لك 130، مو راني ساعدتك. Je sais pas. واقع ما ساعدكش ال prix. واسمك؟ رياض. تحبني رياض؟ وشنو؟ تحبني؟ بس كيفاش نحبك؟ عرفتك دوكا تقولي لي اذا نحبك. ماشي parce que ماشي موالفين يقولوها لي على بها. نحبك. قول لي ايناس نحبك. ايناس نحبك. راك تحكى ليا؟ لا لا. شحال تخلي لي الطوموبيل؟ قلت لك من قبيل 130. دقيقة نجوز لك بابا. آه. انا مقبلات قلت لك 140، قلت لي لا لا. دوكا هذه قلت لها 130، قلت لك est-ce que فيها صبيغه، قلت لي لا لا. الطفلة هذه صراحتها الراجل ما يعيش معاكم دوك في هاد البلاد. شكون انت؟ شكون انت؟ اللي هضر معاك مقبلات اللي قلت لك 140، قلت لي لا لا، والطفله هذه تخليها لها 130. راكم نديرو complot على راسي، caméra cachée هذه. الفقير ما يعيش معاكم. ها 94.7 FM، ابراهيم اربان تقبضت عليك. قل لي نحبك. نحبك يا ربان. يا. ابراهيم إربان يتقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. جيل FM.